الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 12 من يوليو. الجيش الروسي يخترق باتجاه بيليكولودياز في جبهة فولشانسك في خاركيف، ويحسن موقعه في سومي. أما الوحدات الأوكرانية فشنت هجوما واسع النطاق بشكل كبير في جبهات زابوروجي وكذلك في جبهة ليمن. فما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، ورجاء ساعدوني على مشاركة جميع الفيديوهات كي يستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات التي يجري تقديمها لحضرتكم. ونبدأ الآن من مقاطعة خاركيف في جبهة فولشانسك، حيث تمكنت الوحدات الروسية من الاختراق أكثر باتجاه ميليكولودياز، هذه البلدة الهامة في هذه المنطقة. الجيش الروسي دخل من هذه الجهة على طول الطريق الرئيسي وسيطر على كامل هذه المنازل والأبنية. الوحدات الروسية كانت قد تقدمت بعمق قد وصل إلى الكيلومتر تقريبا، بعرض 640 مترا. العمليات كبيرة للغاية. الجيش الروسي اليوم وبعد أن أحرز تقدمات في وقت سابق يضغط من هذا الاتجاه ويضغط من هذا الاتجاه. وطبعا أعود وأوضح لحضرتكم، هناك نهر يمر على طول المنطقة يقسم هذه البلدة إلى قسمين، وبالتالي الوحدات الروسية اليوم تعمل من اتجاهين، كل باتجاه قسم من هذه البلدة الكبيرة. هذه البلدة هامة للغاية، هي تشكل مفترق طرق كما تلاحظون باتجاه وسط المنطقة التي يحاول الجيش الروسي الوصول إليها من هذا الاتجاه، مع محاولات الوصول من هذا الاتجاه ومن هذه المنطقة على طول الحدود الروسية الأوكرانية. لذلك هي هامة للغاية، تشكل نقطة انطلاق للوحدات الروسية نحو العمق في مقاطعة خاركيف. في اتجاهات سومي كانت الوحدات الروسية قد تمكنت من تحسين مواقعها. هنا وحدات الفوج الخامس عشر دبابات بالتعاون مع وحدات من الفوج 1844 تمكنت من السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 790 مترا بامتداد أكثر من كيلومتر. القوات الروسية تحاول الدخول إلى بلدة مهريستيا من عدة اتجاهات. هذه هي البلدة، وكما تشاهدون الوحدات الروسية تحاول العبور من عدة طرق في محاولة للضغط على كامل امتداد هذه البلدة، في محاولة للحصول على فرص إضافية، دون أن ننسى أن هذه البلدة يحدها من هذا الاتجاه النهر، وتلاحظون من خلفها توجد مساحات غابات كبيرة على طول المنطقة هنا تحيط بها. وبالتالي الجيش الروسي يحاول قدر الإمكان أن يستفيد من هذه التضاريس، ويحاول أن تلعب لصالحه دورا كبيرا في عملياته. أما على صعيد العمليات في اتجاهات زابوروجي، هنا كانت القوات الأوكرانية قد تقدمت في ثلاثة اتجاهات سنتحدث عنها بالتفصيل. أولا، تمكنت الوحدات الأوكرانية من العودة إلى فوزديشيفكا. هنا الجيش الأوكراني تمكن من العودة والسيطرة تقريبا على نحو ثلث أو 40% من هذه البلدة كما تلاحظون المساحة باللون الأزرق. عمق التقدم للوحدات بلغ أكثر من كيلومتر ونصف بامتداد أكثر من كيلومترين ونصف. وحدات مشتركة من الفوج 210 من اللواء 142 مع كتيبة 42 مع كتيبة 423 مجموعات الدرون أخرى، كلها عملت في هذا الاتجاه في محاولة للحصول على هذه المكاسب أمام وحدات اللواء 40 واللواء 39 من الجيش الروسي. الوحدات الروسية تحاول قدر الإمكان الحفاظ على المناطق التي تقع تحت سيطرتها في هذه البلدة، تحاول الحفاظ على خط دفاعي تعيق عملية تقدم الوحدات الأوكرانية. الأوكران هنا ستعلمون بعد قليل لماذا يشنون هذا الهجوم بشكل كبير. إلى الجنوب الوحدات الأوكرانية تمكنت من استعادة السيطرة على كوباني. الجيش الأوكراني تقدم بعمق كيلومترين وربع بهذا الاتجاه بعرض 720 مترا. وحدات مشتركة من اللواء 13 مع الفوج 225 مع كتائب أخرى مثل الكتيبة 422 كلها ضغطت بهذا الاتجاه أمام وحدات الفرقة
55 من الجيش الروسي على كامل هذا الامتداد وسيطرت على كوباني. الضغط الروسي لا يزال متواصلا سواء من كوباني نحو فيرخنيا تيرسا أو مباشرة من ريفني باتجاه فيرخنيا تيرسا، أي بمعنى آخر حين يعني الجيش الأوكراني تقدم في تلك الفترة في هذه المنطقة في ريفني، واصل هجماته، واليوم تضاف نقاط اتجاهات أخرى يهاجم بها بلدة فيرخنيا تيرسا. تلاحظون البلدتين على نفس الخط وإلى الجنوب أكثر، وبعد اشتباكات لمدة طويلة القوات الأوكرانية وحدات اللواء 154 ميكانيكي مع اللواء 61 ميكانيكي تقدمت وسيطرت على هذا القسم الغربي من بلدة نوفوسيليفكا. الأوكران فرضوا سيطرتهم على كامل هذه المساحة. نتحدث عن تقدم بعمق 2.41 كيلومتر بعرض 1.45 كيلومتر. الجيش الأوكراني يضغط في هذه المنطقة ويقابله في الطرف الآخر وحدات الفوج 114 من الفرقة 127 التي تحاول التصدي. الأوكران هنا أيضا وضعوا بعض الوحدات مثل اللواء الخامس واللواء 92 مع تشكيلات أخرى للضغط ومواصلة عمليات على طول المنطقة الموجودة هنا باتجاه زريزنيشني وباتجاه المنطقة هذه نحو هيركي، ويقابلهم من الطرف الآخر الفوج 394 من الجيش الروسي الذي يحاول قدر الإمكان التصدي ومنع القوات الأوكرانية من التقدم. الآن نعود إلى الصورة الأوسع لفهم هذه العمليات. الجيش الأوكراني يركز على إبقاء خطوط إمداده على طول المنطقة هنا تحت السيطرة، أيضا بالتزامن مع العمليات الموجودة على طول الطريق الرئيسي. يوجد هنا هيليابول كما تلاحظون هامة للغاية وتشكل عقدة طرق هامة كما تشاهدون الخطوط الصفراء التي تنطلق منها، وذلك كله ضمن عملية واسعة تهدف من خلالها القوات الأوكرانية للضغط في هذا الاتجاه على الوحدات الروسية لإجبار الروس على التراجع من كامل جبهة دانيبرو إلى هيليوبول لحماية المنطقة. المعركة ليست سهلة، هناك أحيانا تجمع بلدات، هناك أحيانا مساحات واسعة فيما بينهم شاسعة، وبالتالي هذا الأمر يعني يصعب الأمور على الطرفين في محاولات تثبيت السيطرة والتقدم أو غيرها. وبالتالي يعني تلاحظون الروس حين يتقدمون بشكل كبير والأوكران كذلك في هذه الجبهة. اليوم نحن أمام معركة كبيرة في زابوروجي، علينا انتظار إلى أين ستؤول الأمور. أما فيما يتعلق باتجاه ليمن، كانت القوات الأوكرانية قد وسعت السيطرة باتجاه ديبروفا، ففرضت السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون أمامكم. نتحدث عن تقدم بعمق تقريبي 930 مترا بامتداد 2.79 كيلومترا. الوحدات الأوكرانية تعمل بنشاط في هذه المنطقة على إبقاء هذا الخط قدر الإمكان موجودة فيه، تحاول البقاء بالقرب من ينبيل. يعني الأوكران إن كنتم تلاحظون لديهم دوما هناك محاولات للبقاء في أي بقعة قريبة من خطوط يعني خلفية جدا، وبالتالي يركزون دوما على البقاء في هذه المنطقة نحو ينبيل، وكما تلاحظون يركزون كانوا على البقاء في هذه المنطقة باتجاه زاريشني، ويعود ذلك ربما إلى محاولات لدى القوات الأوكرانية للوصول إلى النهر مجددا والضغط على كامل القوات الروسية المنتشرة في جبهة ليمن على طول المنطقة هنا لقطع الإمدادات عنها من نطاق أوسع في الخلف. لذلك لنرى إلى أين ستؤول الأمور. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى اللحظة، أي جديد وافيكم به لاحقا. طبعا كان هناك ضربة للوحدات الأوكرانية باتجاه العمق الروسي على إحدى المصافي على بعد نحو 800 كيلومتر باتجاه مصفاة سيزران باتجاه منطقة سمارا. هذا كان كل شيء، أي جديد وفيكم به لاحقا. تأكدوا من تفعيل الجرس عند الاشتراك بالقناة، تفقدها دوما، وإلى اللقاء بفيديو آخر.